خياطة وتفصل، خلوا ببالكم. ايه، هم يخيطون، بس هنا يخيطون يمي. اي، هنا يخيطون يمي. ايه اكيد، عادي، ذولا شغل وتفصل، ودرس واحد خياطه. هاي قلبي راح تكون الك قلبي، اريدك تفصليها، افصل لك اياها، تفصلين وحده عليها وتخيطيها وتجيبي اياها من عند هاي، فهمتيني؟ احنا ايش عندنا؟ نبدا نقيس. عندك شيء؟ لا. عندك مقص؟ عندك دفتر، قلم؟ تجيبيهم وياك وتجي جاية. زين؟ احنا ايش قد عندنا؟ الك انتي نقول large. صح؟ قياس ايش large؟ X large. X large؟ لا، وين اكو X large؟ فنسوي لك هنا قياس X large. زين؟ انت هسه عرض الاكتاف مالك في ال large 20، في ال X large 21، تمام؟ انا هسه ايش عندي؟ عندي 21، لذلك كتف ايش قد؟ 1.5، دوران الامام مخك نسوي اياه 7. زين؟ سجلي بالتليفون. نجي ننزل 8 ونحفر ايش قد ال X large؟ ايش قد قلنا نحفر ال X large؟ 26. نحفر لل X large 26، 26. ايش قد دوران الصدر؟ 28. ايش قد نسوي؟ 30. لا، احسن، هاي انا عندي 30 واحفظ هاي الطريقة. ناخذ ميلان ايش قد عندنا؟ 20، يعني الدشداشة على العرض مالتها ناخذ 20. هذا القماش ما يشيل هواية ترى اصلا، يعني مو عادي. نجي هنا، احنا عندنا قلبية ما بيها عفرة رجل، بس انا خططت لك على مود تطلعين المساحة مال الرجل والحفرة. ايش قد ننزل؟ احنا بدينا بنص، نهيناها للصفر. نبدي 1، 1.5، 2.5، الحد 6، تمام؟ انا عندي الحد 6، هاي شوفيها، يعني 3.5، هاي عندي 6، شوفي هاي 6. أنا ايش اريد اسوي؟ اريد اطلع حفرة الرجل بهاي الطريقة. صار عندي هاي الرجل، وهذا التحديد واضح؟ نبدي. شوفوا، تاخذين هذا الزايد كله بين الزايد وزدتوا، ناخذ الدوران اللي هو الامام والخلف سوا، تمام؟ بهاي الطريقة انا اجي واحفظ، شوفيني، إرادة ايش تركزين وتقولي اني يعني مخيطة، يعني لو كلش صغر. لا، خيطت بس ما خيطت حاجة. يعني ما حلو، طلع مو مرتب او ما عرفتي، هسه راح تتعلمين. ناخذ الميلان بالجوانب اللي هو ايش قد قلنا؟ اللي هو 20، وننهي، ما ناخذ كل عدد. شوفي، هذا اجي اعدل جلابيس. اعطيتيها مريم هاي الجديدة؟ يلا اعطيها جلابيس، هاي دنابيس من عندها راح تدبستك وتكمل فيها وتجيب تشيلي على الطريقة. أنا هو رداني مضبوط. هذا. تخيلين الصدر. يلا انطيني دنابيس. يلا. هاي هذه قماشتين هاي الطريقة. في كرسي وبيت. تمشي على الخطوات. ما في شيء، هذا درس أول شيء. عندك خبرة؟ ها؟ ما عندك؟ بالبيت يعني؟ إيه. ماكينة عندي. أبرة وخيط عندك ولا لا؟ خيطي بإيدك والثانية خيطيها بالإبرة بالماكينة، زين؟ يعني هاي خيطها بإيدي. اي زين، خياطتك بالماكينة شلون؟ يعني تخيطين عدل ولا لا؟ سؤال فرق علي. الصدر لا. يعني حافة الصدر. عوفي الصدر. بس من هنا ومن هنا لا عاد. يعني ليش الصدر ما يطلع عندك مظبوط؟ ما يطلع عندي عدل. في جربي. طيب اكو عندك اخطاء انت بالحفاظ. ما الصدر مو؟ اي. نيجي شو نسوي؟ نعم هاي قلابه وهذا جوا الصدر الحقيقي. احنا ايش قد نريد منك؟ انت هيك صار احنا نريد 20 20 الحفرة السبعة مو؟ 20 ناخذ 2 للخياطة، يعني يبغالي 18 كل زين 18. ما اريد اعمق لك. صار عندي اني صارت عندي 7 مو؟ شوفي اجي يا الله، بسم الله، اللهم صل على محمد. هاي انا عندي 7. شوفي وياها اذا عندي الشريط اشتغل بالشريط. اي هذا ينزل بعد ما خلصت. اي خلص يروح الله يعافيك. جواب.